السلام عليكم متابعين ديالي، كيف دايرين؟ صحتكم بخير، اموركم هانيه، عواشركم مبروك، الله يدخل عليكم بالصحة والعافية وكل ما تمنيتو. سمحوا لي غبرت عليكم، بقيت لحت لكم حتى شي حاجة. والله الا هذا الفيديو درتو شحال هادي، دابا عاد كتاب مونطيه وغنلوحو ان شاء الله. المهم حنا هنا كنستعد لواحد درت سلو صوبناه انا والوالدة ديالي، مشيت عندها للدار وصوباتو ليا. ايوا هذا ما كاين، وهي دابا كطحن فيه. غير سمحوا لي ما شاركتش معكم بالمراحل. المهم هنا صوبتو، غير كنقول لكم رانا صوبتو، هذا ما كاين. خرج لي تبارك الله سطل وشي شوية. وهنا باش كتجمعوا بالزبده والعسل وزيت الرومي وزيت العود. درنا هنا في الكوكوط خليه يطاب، وعاد كنكبو في هذاك فليقه ديال السلو. الا بغيتو نقول لكم ونعاودوا، حيت غديروا الوالدة بوحدها، هذا ديالي انا والوالدة غدير ديالها، وديك الساعة غادي نشاركو معكم بالتفاصيل شنو دارت فيه وشنو كاين. كيجي رائع البنات، كيجي غزال ما نعاودش لكم. وهنا مسكينه كتلك فيه. دابا انا كنمونطي في هذا الفيديو، والله الوالدة عندي عيانه ومريضه، هذا ما كاين، دعواتكم معاها. المهم هنا جمعاتو كملاتو دارت الجلان. شوفي هنا زوقات، ما لقيتش اللوز باش نزوقو، زوقت غير بالكاوكاو. شو خرج لي سطل البنات وسطيل صغير. ايوا هادشي اللي كاين. من بعد ما كملنا جينا عند جده، هنا تغدينا عندها، كانت معيطه علينا وتغدينا معاها، تغدينا. اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال.